كسفن القبر والدفن ووقته. أيوة كسفن قبرنا أخبارك ما ربولون ده الله ركو قرآن ثم أماته فأخبره ساقي كي الله تعالى إركري إرو قبرنا أو رمي نيامر ننتينا رو قبرنا انت حدا من سد ثم إذا شاء أنشره كم بره إكي الله وقت بيغاني كي غنو إيقا ولو ناقرندي عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللحد لنا وشق أو شق لغيرنا أتي فارس صلى الله عليه وسلم أتي لحدو وكوافوني لحدو نو سلامني هذا ما وسلامني هذا وما شق كيب كلمة كروني كيبه انت توقع خلي كيبه كنو تناني هذا كنو تناني هذا إجابة المقاتو انتين لحدو نا أيوة لحدو نا غانيان مغوبه خان كا خوري نيا جابنا خانا جابا ما اغان كار نوكو با كني خودو مي خاي موتان تا كاركيتا كمبري تي كيمبا كان تامبا تي كيمبا كان تان مبا خانا خنسي خانا لوغي خانا كاركا سودغه خانا لوغي سرغلا ورونا وري انغا توفان برتني افولاقه wala lahdu mo won kunduata kay ka debna escalier na ya kundu kenni mo fabrication nyatas o ma fabrication ke lahdu ne kiyata لحضرت نكيات رواه أصحاب السنن أبو داود ولفظ له والترمذي والنسائي وابن ماجه قال الألباني صحيح وأحمد عن جرير قال شعيب حسن إلى آخره قال سعد بن أبي وقاص في مرضه الذي هلك فيه سعد بن أبي وقاص أقجي أركو أقجي كيف يقفاتي أتي ألحدوا لي لحدا هذا لحدو دبرندان قدبرندان لحدو وانصبوا علي اللبنة نصبا خانا توفن مبرتين كم ما برتين خاني سجند كم سجند كما صنع برسول الله صلى الله عليه وسلم كي قد دبرت فارن مغبه ادي وسنتنا كادبري ايغنا فادي رواه مسلم ولفظ له واحمد والنسائي وابن ماجه انا ابي لهاج أتي قال لي علي بن أبي طالب أتى علي بن أبي طالب تيلانا ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي نان كيف كما كيبه الله فارنغرين كياكم نكايكم نان كي تفون كيبه فارنغرين كايته ألا تدعى تمثالا إلا طمسته أتي annam maga timsal wori mino dese mino manyagana desente nyagani asolli manyagani adesente na burqa asolli manyagana na khusu nakar wala qabran mushrifan illa sawaitahu ado qabra ke ba wurginte gani aganta nya anna khanya konde أنا خان يكون ده رواه الخمسة البخاري رواه الخمسة إلا البخاري مسلم ولفظ له أبو داود والترمذي والنسائي عن فضالة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بتسوية القبور أتيلم غفارن يونس غا نيامبر ندي قبر يكون ده رواه مسلم وأبو داود والنسائي وأحمد ولفظ له عن حسام بن عامر قال جاءت الأنصار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد الأنصار كان كلين كتفارن أحد كنت فقالوا أصابنا قرح وجهد إتلافر قروح ندوكت تقول دوكت أروتامبيه تقولون دوكت أروتامبي جوجي فك أو خفورن غبني أنا مقدقا مكان دوكي أو خفورن غبني مقدك فكيف تأمرنا أنو نعمل نبونين قوي من قال احفروا أتي خجابندي خركم منجابو وأوسعوا قاني قورندي واجعلوا الرجلين وثلاثة في القبر kana yugu sik wal yugu fil wal yugu sik khani ro khabra bane jaban da khotiyan wa qila fa ajhum yuqaddam iti wacce ogona jiro non kan kandana qal aktharuhum qur'anan kebe gam fungi su qur'an ragande kebe gar fogo ben tanga ba qur'an khana kenya kandan kan rawahu ashab sunan abu daud wa laftu lahu wa tirmidhi wa an-nasa'i qala al-alban الصحيح عن المطلب قال لما مات عثمان بن مطعون
أتبريك عثمان بن مدعون الفاتي أخرج بجنازته أتي إبوتا جنسان أسمبغا مكوا فودفنا أتي البلو فأمر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا أن يأتيه بحجر فار نعمر نعمر سيكما ديغوي نعمر نانتا أندا كجي غورتي ولم يستطيع حمله يكو كيدا جدي كاكوراوت جدي كخطبرو فقام إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم كاتي وحسر عن ذراعيه أدي دروك سكن باكي كيتون قلني ثم باكي كيتوكو ثم حملها كمبرا دوتو أدي دروك سكن باكي كيتون كاروكو كمبرا أدوتو فوضعها عند رأسه أدغارو أي مكانوكو فريكي مبان نارو نتاك ماسي وقال أتعلم بها قبر أخي أتكودو ناخي قبر ناتو تي وأدفن إليه من مات من أهلي أرسنام بولون دكاتي سرو بنا سر بنا فات جيل سرو أورين ما ناخي كي ناخبر ناكي غير تاك ماسي كودو سر بنا فات وسرو نا نارجي بولا كارا بوكي أوركي أوري سرو نغا دبن كي كارا يو فيم بيغا دلي بيغا تا سانتي يانتا قبيله nga xanam buli nako xasar fono buli nako be xana xasaro buli no aka basinte ban faran fagar ken ko sata nanti ina tagma sere kudo sertana gana fati dangi soro ina regi khabulu anoko aga noko mina regi khabulno kudo twano ntikenga kebe surono kudo ziyaratul qubur ana no kwa kaysan kinto fowdo ko khangana ntel lisu ga nok bane angana te ziyaratul qubur antel ya tanna ziyara ndabana nayle anna duidanga kaygana yisan kinto yagani ayo kenga mo ko tan fonne allah ta risu kitta kewdoke yo twano nde ki akoda batte ite asire nyantike kala ana bi ishaq qala awsal harithu an yusalli alayhi abdullah ibn yazid ati harithu aw sunanti abdullah ibn yazid nasalliya igana fati فصلى عليه أصلي ثم أدخله القبر كم بررج قبرا قد من قبل رجله القبر تقبرا تاني به أمو تانغنا ينقندني إنا جونغان دتي تانو كوبان نكون فينا ينقند كم برنا أسقون دتي إمم با وقال هذا من السنة أتكن سنة رواه داود قال الألباني الصحيح عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا وضع الميت في القبر قال بسم الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أتفارج من نفسه كما قال أني أغنى نفري نيانكانديني كومينا أغنى نفري نترن كومينا أيوة أني مانكونو أنا بسم الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فارج نيكاكون رواه أصحاب السنن أبو داود ولفظ له والترمذي وابن ماجه والنسائي إلى آخره هذا سكت سانتين وابن حبان في صحيح قال شعيب الألباني صحيح ولفظ الترمذي بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأما الترمذي نقول كنتي فارنتين بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم تألا تغو بسم الله تألا تغو تألا وعلى ملة رسول الله تفار ملة ينقل تفار ملة نعم نفسه عن عقبة بن عامر يقول 3 ساعات أتي وقت السكود كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا فارن يوكبنا أن نصلي فيهن ونصلي كون قد فارن يوكبنا أم غسليد أو أن نقبر فيهن موتانا ولا ونفرم بلكون قد حين تطلع الشمس بازغة بريكي بكي انغا سغنه ورغانا غني حتى ترتفع ما غان ورغسري سغانا غني ما غان ورغسري وحين يقوم قائم الظهير بريكي بكي انغا نسيغنت غن كم نغانه ابانغانتي اغا كم نغان حتى تميل الشمس ما كي انغا ميره بك كم نغان وهنا تضيف الشمس للغروب بريكي بكي انغا لامبنو اغا ميلن كاتي روي حتى تغرب ما غالو كي انغا ميلن كاتروي بريبي حتى تغرب انت لنا سالدي كمبرد ما اغالو اندوري وقت بكي انغي ميلر افايرون كيتا ادومبوم كبرا دومبه و اننا مسالي كي حقتي كون حديث مو دانغي سالن نوكو وقت نكو بن سالون كبانتن ودانغو كو حديثو فالي كوا هنا تضيف الشمس بيكي بكي انغا ميلين اغا ميلين للغروب رويندانا حتى تغرب ما مغي رواه الخمسة إلا البخاري مسلم ولفظ له هو أبو داود والترمذي والنسائي عن جابر قال رأى الناس نارا في القبر أتقوت يكسر النقيم بمن قبرها فأتوها
إري كاتي فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم في القبر كمبر إرين بك ور قبرون يكوا رأى الناس نارا في المقبرة أدين نقطة كبرون دي عن جابري أتلوس جابري قال أتي رأى الناس نارا في المقبرة أتي الله سرون دي يمبي ور قبرون فأتوها إذا كا يمبي كانوا سكتا فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم كمبر إذا كان يفارين في القبر أجا قبران وإذا هو يقول أجاتني ناولوني صاحبكم مفعول به يعني أجات ناولوني صاحبكم أجاتني قال حكى لما ككنين قال حكى لما كخركنين فإذا هو الرجل الذي كان يرفع صوته بالذكر إذا كان يقول كيبه أجي خلنا متكموتي فينكونه مسجدا دائما رواه أبو داود والترمذي ولفظه ترمذي كان دقاماتي فأخذه من قبل القبلة من قبل القبلة أرغت كم بكمبا وقال فقال رحمك الله أتي الله قلنا إن كنت أنك أنيان منه أنياني لأواهن أنك أني لأواهن أني لقد خاصنا قدان قتال أني دوانا خوري قدان قتال أني سري أنغني الله خلي برو تلاء للقرآن أني قرآن خرانانا قوري أني قرآن خرانانا قوري أن خرانانا قبل القرآن برو فارن دواه نفاكي أدان قال الألبان ضعيف ولكن موضوع شاهد منه حسن موضوع يعني لكن شاهد يقوم شاهد الحديث كي حديث حسن يعني أفعل أتي لا يزين القبر ولا يبنى ولا يجلس عليه قبرنا وانت قبران فرنفرون وانت تقرأ وانت تاخنا كم عن جابر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجسس القبر أن نجس له قبران قو بنتور ديمه فوق له نا قبران فنتور ناسمنا فنتور أن أنت تله وأن يقعد عليه أن ننتهى كما خد أنت تله وأن يبنى عليه أن تقان خبران كما أنت تله رواه الخمسة نفو تجي ولا تقان أنت مهم التقان دسو ولا نقوم بلما تقا كما أنت إلى البخاري مسلم ولفظ له هو أبو داود والترمذي والنسائي ولفظ تلميذ قام نحن النبي صلى الله عليه وسلم أن تجسس القبور فارن كمان دي ونا خبرهم بنتو وأن يكتب عليها ونا سفن خبرهم وأن يبنى عليها وأن تجن خبرهم وأن توطى أن ندب خبران كما خل فارن كوسكبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه فتخلص إلى جلده خير له من أن يجلس على قبر فارسنا سناتي أتحدث ما ننتاو يبون قرين كما أنا نرى من بي ما جو في كتان فتة كنيا نعم فسندان أن ننتاو خبران كم رواه مسلم ولفظ له وأبو داود والنسائي وابن ماجه كيف القبر والدفن ووقته أيوة كيف قبرنا أخبارك ما ربولون ده الله ركو قرآن ثم أماته فأخبره ساقيك الله تعالى